برشا فلوس. المهنة هذه باش نكتشفوها مع محمد العربي المازني. بسم الله. يا ربي العمل هذه شو يحسبهم لي هذوما تو؟ كل يوم شنو نحسب الفلوس انا؟ ياسر علي تشوفوا الهم والفقر وال misère اللي عايش فيه. واحد اثنين ثلاثة، النهار الكل يتبعوا فيا كال fisc على جال أربع كراهب عندي. شنو المشكلة أربع كراهب؟ أنا déjà نخمم باش نسوقهم الأربعة مع بعضهم. وليت نخمم باش ناخذ طيارة جملة واحدة. ياسر فقر برجولية تفرش. شنو هو؟ يا ربي العمل هذه. الو الو، اي مرحبا يا اخوي. مزرت بيع وكراء اللحوم معاك. اها كيفاه؟ شاهي كسكسي بالعلوش؟ اي normal، عنا العلوش خويا. هاي يحضر الوثيق بتاعك. هاي الوثيق سهل برشا خويا العزيز. تحضر لي نسخه من بطاقة تعريف و timbre. اي timbre ب 10,000. تعرف منين تاخذه؟ من المسلخ البلدي. ما تعرفش مسلخ ال abattoir. اي يعطيك timbre ب 10,000. وعندك هذيك كان fiche moi la paie. Fiche moi la paie، fiche moi la paie. Fiche de paie، fiche de paie. اي اسمعني، B trois بتاعك نظيفة. اي عندك الحق يا خويا. مرحبا مرحبا بيك، يعيشك يا غالي. اسمعني، مترسم انت ولا ايه؟ ماكش مترسم؟ يعني تكسرني في كرامي مترسم وتحب على العلوش. مالك جيت مدير اش تحب؟ يريد روحك يا خويا، ربي معاك. اسمع ننصحك حاجة باش ما تغشش برا، شوف مع ال leasing. اي تعطيك ال leasing، هاي ربي معاك. حبيت تحب على العلوش. الناس في الفقر وال misère هم يحبوا على العلوش. منين العلوش؟ الو مرحبا. اي اشترى علوش موجود، افتحشك بيه شهر يخرج. مقبول انت ولا ناس تعرف من قبل بعام وبعامين على علوش وانت تحب على شهر؟ ليه يا خويا ليه؟ صعيب برشا دي من غير ما تكسر لي كرايمي يا صباح. تعرفش كيفاش باش ما تنرفزش تو نكري لك شطر علوش. اي تهزوا 7:30، ما تفوتليش 9، خاطر 9 عندي كاريه ماشي لتهور في سوسة. اي 50,000 الساعتين. والمصور انا نهزولك، انا نبعثه معاك. 50 دينار باهي يا خويا الغالي، اي ربي معاك. شفتوا الدمار تاع التوانسة يحبوا على العلوش. والله غريب هو. ناس قص علينا ذا وما يحبوا على العلوش. طيب عاد. Oui يا خويا. الو اباب. هاي طاهر. طاهر. هاي طاهر عرفتك. اي خويا تفضل مرحبا. العلوش اللي خذيته شبيه؟ طلع جزيري. كيفاش عرفتوا جزيري؟ نعم كيفاش عرفتوا جزيري؟ تو مذبوح، كيفاش عرفتوا جزيري؟ غنى لك الشاب حسني. يسايب علينا عاد من اللغة اللي تعملوا فيها. هاي بال garantie هو ولا بلاش؟ باهي جيبوا اللي بتاعه مازالت. جيبوا تنبدلوه. جيبوا. تحبش واحد مغربي؟ غربي باهي. هاي مرحبا بيك، جيبوا خويا. هاي تشاو. تعب ولا تعب، ما عادش نجم الخدمة هذه، تفرج ما فهمتش انا نبقى كل يوم نحسب الفلوس. وواحد يحبوا على اللحم ويحبوا الساعة اللحم ما يصلحش، راه بيناتنا يعمل الشحم في الدم، يعمل هكا جسمه ذاك الكوليسترول. الو يا اخوي مرحبا. نعم اللحم اللي خذيته ما طابش؟ اي في بالي بيه ما طابش، اي ما يطيبش هذاك شارف راه. اي ما يطيبش، نحن عاملينها بالعالي هذاك يقعد 3 4 ايام فوق. هي يكسلكت انت بالجيران يقولوا لك جارنا كل يوم ياكل في اللحم. خليه 3 4 ايام جمعه جمعتين تو الامور. اي ليه يا ودي ما نرجعوش هذاك شارف هذاك option. اي جيبوا تنبدلوا لك ماعز. مش لحم ماعز، جلد ماعز. يرحم بوك. هاي مرحبا يا خويا. يمينتي مالا دمار. الو يا هلا بالمدام. شنو عوالك اختي الغالية؟ كيفاه عندك فخذ؟ اي فخذ ولا زوز؟ فخذ يمين ولا يسار؟ يمين. تحب تبدله بكتف؟ لا ما نبدلوش اختي، الكتاف غالي ما في بالك عاد. لا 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 ولا زايد، لا نبدلو، كان تحب نبدلوك بليا. مش ليك، ليا، مش ليا انا، ليك انت، ليا ليك انت. هي الليا ذيك، الليا ما تعرفش الليا، ما تاكلهاش. باهي جيبك الفخذ يا لاله، جيب. يعيشك يا مدام يا غالي، يعيشك. الو اخوي مرحبا. مجزرة اللحوم، اي مجزرة الشعب. تحب على كيلو لحم؟ اي مرحبا. كيلو قد جرام ونص. اي خويا نبيعوا لك جرام ونص tout de suite اكو. اي ذوق 38 دينار. اي ولا حاجة غير، راه مطبوع ذب اللحم ذب. سويعة من زمان وجيت تلقاه حاضر خويا. هي لحظة برك، سويعة ما نفوتلكش. عايش خويا عايشك. هذا يحب على اللحم. وين جيتي؟ السلعة هايلة يا جي. هذا وذوق الفيديو باهي. شنو نعمل له؟ تلفولو عنده عرس. تفضل خويا العزيز. شنو عاد؟ وي فايصل، شبيك تبكي؟ نعم شدوك بكيلو لحم؟ كيفاه؟ تستاهل خويا، ماني قلت لك هزوا على 3 ولا 4 مرات، تحب تهزوا فرد المرة تحمل مسؤوليتك. يا ودي دبر راسك، في بالك كيلو لحم تو يشدوك بيه ترويج، رد بالك تجبدني ونبع عليك، رد بالك تجبدني، راهو تعرف نسرق. اي برا يا خويا اختاني، برا اختاني من بلاك يرحم والديك. يا ودي برا، لا بعت لك لا تعرفني يعيشك. تحب ترجعني بس يا ودي كيلو لحم تو نضرب عليه درا قد ايه انا. برا يرحم والديك، برا يعيشك، برا برا يا فيصل اختاني يعيشك. شدوه بكيلو لحم، قلت له هزوا على 3. سامحوني المعلم يعيط. عم وي تلف. انا جيتك سيد المدير، لحظة اني راجع. تحية محمد العربي.